عندنا مشكله بقسم البراين كلش كبيره، ودائما البراين نايمه على القلب. زين ليش؟ لان الورشه تشتريها مره واحده وما ترجع، مو لان هم يحتاجوها ولا لان مو زينه، بس لان براين الموده CNC تعيش كلش هواي، وجودتها تخليهم ما يبدلوها كل يومين. برينه واحده تكمل لك كل الشغل، قص دقيق وتدوم اكثر وتتحمل حتى اقصى المواد، الخشب الصلب والMDF والاكريليك وهوايه من الخامات. برايننا تفتر بدون ما تتعب، والمفاجاه سعرها ارخص من اغلب البراين بالسوق. يعني لو تفتر الصين كلها ما راح تلقي هيجي سعر. جربها مره وصدقني راح تنسى شيء اسمه تبديل برينه كل اسبوع. اطلبها هسه من خلال هذا الرقم اللي على الشاشه.